بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم غادي نديرو le blanc de poulet farci، وصفة صحية وسهلة وبنينة. On peut l'accompagner avec du riz ولا pomme de terre sautée ولا des frites. Voilà. هنا من بعد نروحو للمقادير. Bon، خاصنا le blanc de poulet، les épinards، السلق، de la tomate coupée en tranches et du fromage. Voilà. Et pour l'assaisonnement، خاصنا الثوم، عندنا الثوم en poudre والملح et les herbes de Provence. Voilà. وما نساوش تاني les cure-dents باه نقفلو به le poulet. Voilà، دروك هنا نجيبو une planche ونسيو نحلو ال poulet في الوسط. Voilà، كيما راكم تشوفوا، غير بشويه نسعفوه، faut que نحلوه proprement. Voilà، غير بشويه. Voilà، ونعرفوا باللي ال poulet déjà il est fade، صامت، donc il faut bien l'assaisonner. هنا راني نملحه من برا ومن الداخل. Voilà، نزيد له شويه توم. Voilà، كيما راكم تشوفوا. Voilà، نديرو شويه توم. Voilà، après نزيد les herbes de Provence. Voilà، كيما راكم تشوفوا، ندير شويه herbes de Provence. Voilà. دروك نجيب les épinards تاعي parce que la feuille راهي كبيره شويه، donc نقسمها بين زوج ونديرها لداخل. نزيد شويه فرماج، نحط une tranche de fromage. Voilà، هنا نقسمها en deux. Voilà، ونحطها. ونعرفوا هنايا la farce، c'est pas la peine نديروا لها الملح parce que نعرفوا بلي déjà les épinards déjà مالحين و plus le fromage، donc c'est pas la peine، déjà رانا ملحين ال poulet، ça suffit. Donc نسعفو غير هكا، نجيبو cure-dent ونسيو نبلعو ال poulet. Voilà، نقفلوه غير بشويه، نسعفوه باه من نحطوه في المقله ونقلوه ونجو نقلبوه ما تخرجناش la farce. Voilà، كيما راكم تشوفوا. Bon، رانا درنا وحده صايره واجده. Voilà، ونزيدو نكملو الاخرين. غادي نزيد معكم واحده اخرى، الزوجه. Voilà، ما كنا نسعفوه، نسيو نحلوه proprement le blanc تاعنا. Voilà، غير بشويه. Voilà، ونكملوا على هاد كيما درنا الاولى، نديرو هادي، نملحوها من برا ومن الداخل ونزيدو نديرو لها الثوم. Voilà، كيما راكم تشوفوا الثوم. Après نزيدو les herbes de Provence ونديرو la farce تاعنا. Voilà، كيما قلت لكم، هاد la recette تنجمو ديروها، تقدموها مع الروز. الروز راني درت la recette، حطيتها في la vidéo السابقه تاع le riz aux légumes. Voilà، تنجمو تحطوها كيما قلت لكم مع الروز ولا ب la pomme de terre sautée ولا des frites ولا. Voilà، دروك نديرو les épinards، نزيدو ال fromage. Voilà، والطياب عنده une cuisson spéciale، يليق ما يطيبش بزاف parce que الا طاب بزاف غادي يولي sec. Le blanc déjà كي يطيب بزاف يولي sec، donc il faut pas كي يطيب بزاف، il faut que كي نحلوه نلقاوه juteux. Bon, ماشي كيما اللحم نديروه à point, لا, le poulet نطيبوه mais يطيب ماشي حتى يولي sec, لاخاطش الا نشف ال poulet, ça y est, ما يوليش بنين. Voilà, كيما راكم تشوفوا. Donc نكملو هادو نديروهم كاع كيما راكم تشوفوا. رانا درناهم كاع على الربعه كاع ال blanc تاعنا رانا درناه farci. Donc نديرو المقله تحمى ونحطوه. Voilà, كيما راكم تشوفوا نديره ينقلى. Voilà, ومن نحسو باللي طاب من côté نزيدو نقلبوه في ال côté الزاوج اللي ماهوش طايب عليه. Voilà, وهنا راني ها راه وجد ال poulet تاعنا.